هاي السلام عليكم خوتي، معكم ياسين في الفيديو زوج من Master League ليستر سيتي. في les commentaires واحد قال لي جيب جريليش وكانتويل، واحد قال لي جيب هالاند. دوك نروح نزيدهم اللاعبين المفضلين ونولي. دوغلاس لويس non ناقص، تريزيجي تاني نزيده اللاعبين المفضلين، بالك نشريه بالك. جريليش كانتويل، هاو كانتويل ناقص بزاف ومش خادمين له ما بوجهه، non ما فيهاش كانتويل. وها هو هالاند راح نجيبه malgré عندي les attaquants بزاف، ونبدل التشكيلة تاني على جال دوك شو نجيبه ونشوف كي ندير التشكيل. عندي 8 برك، ورسوم الانتقال شحال؟ احا كي ندير شوف هيا نبيع، لازم نبيع واحدين، لازم. جراي اضافه الى قائمة سياسة الانتقال، ووضع على قائمة الانتقالات. خش غادي نبيعه، فاردي ما نبيعهش، هذا نبيعه. ايزو بيريز اذا بغاو يشرو غير يدوه، هذا نبيعه. شبيه هذا؟ ماله بيروح هذا ولا لا؟ راه معارض صح. المهم ان شاء الله يجرو علينا les joueurs، كاش les joueurs باه نجمو نشرو. الماتش الجاي شباب، OK الماتش الجاي ولفرهامبتون، الماتش الجاي شباب بزاف، مو باغيين نشرو علينا حتى واحد، نلعبو الماتش تاع ولفرهامبتون. التشكيلة كيما هي، ريكاردو ايفانز، شكون هذاك اسمه؟ بينكوفيتش، OK ما نعرفهاش. المهم شيلويل، جراي، ماديسون، محرز، فيرنر وفاردي. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في كل مكان، موعدنا اليوم مع مباراة ليستر سيتي وولفرهامبتون. تعجبني وولفرهامبتون، خوتا، مارتينيو، نيفيز ثاني مليح، خيمينيز يعجبني بصح ماشي صغير هذا. الله ماشي صغير ياك. OK بداية تبارك الله. كان لا ولفرهامبتون لا والو، نحن ليستر سيتي. روح مشي تما. محرز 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 محرز، فرصة للتسديد. ايش هذا؟ محرز هاك، روح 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 روح، دين الله، تيكي تاكا. شوف الفن يا، شوف الفن. واحد زوج دين، وهذا ما كان واحد زوج، نحسها بزاف. لا ارى تيكي تاكا واحد زوج. بيتش باب يلعب كرة بينية، كلا كرة بينية لا والو. هات شوف، روح شيلويل، شيلاس، روح دخل جري، عاود ولي له منه. روح فاردي، سي وحده ولا سايز. كوني تيري يا ربي، يشرو علينا واحد باه نسقمو ليك. عطاونا دراهم بزاف. المشكلة حتى هادوك اللي موش يلعبو في دورتموند ما نجمش نديهم باطل، لازم نشريهم. هيا دوها لهم مليحة. ايفانز انتهاء، اي واحد يطلع معاه. محرز والله لا راهم يلعبوا يا. هاك فاردي، وروح من هي، روح جري، روح جري، تو سيدي هلا. هلا حصلنا هنا، ما تكملش ما تكملش ما نقعدوش غير في درك بصح تكمل معليش بطل. كي تكون عندنا ما تكملش. مليحة مليحة ريكاردو، الوقت كمل، الوقت كمل. حنا مانشستر ربحت. بورنموث شو هذا؟ ارسنال خسرت 4. نيوكاسل ربحت. دراهم بداو يدخلوا. شكون الاولى؟ بورنموث الاولى، حنا زوج 2 points. لازم نشوف، ما بغاوش يشرو علينا. و 8 اش اجيب لك؟ لازم. باقي نهار برك، اذا ما شريتش صاي بالك واحد بيشرو علينا. OK بيشرو علينا واحد. شكون فريقي هذا؟ شحال l'âge تاعه؟ وين راه l'âge تاعه؟ 25. باغي يشروه ب 5، يزيد مالك. اعادة تفاوض. ويست هام باغي يشروه تاني. زيد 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 زيد. كان بيعه البرايتون. okay صح، هذا كبير normal 30 بيدو اسبانيول ب7، ما عليه شدو. شحال عندنا؟ 16 مليون. 16 مليون شا يجيب؟ اسينسيو غالي. يو الاخر فينيسيوس جونيور، الله اكبر، كنت بنجيب اعاره اصلا. هذا صغير 82، شوفوا شحال يدير، 40 غالي. هذا صيدوه، نقصوا لي شوية، معليش ما يدوه، يدوه بان نجمو نشرو اصلا ماهوش يلعب. صبروا معاه. بدات تنقص ساعة، نقصت كي بزاف بيشروه. شودري normal، شودري شحال بيشروه؟ قيمته 10 وبيشروه ب5. وراه l'âge تاعه 22، مانيش عارف. خلي محال نبيع. ميندي بيشروه ب5 وقيمته 8 وعندها 27. وين بدو هذا؟ بدو ميندي. ساوثهامبتون يطلب شراء جيستن 3 ملايين، عند النظر الى اندية اخرى له فيبدو هذا السعر مقبولا. صح، مازال نجمو نجيبو يا زياش، يا مازال، بصح مازالو غاليين normal. شوف نديرو انهاء المفاوضات، اصلا ما غاديش نجيبو، ما عندناش باه نجمو نجيبو. لا، انهاء المفاوضات، ما نجموش نجيبو زياش وما نجموش نجيبو جيمس. نبيعو شودري. شكون هذا؟ باه يشروه 780، عمره 28، وهذا شحال عمره؟ 20. هذا non بيعه malgré مليح، بصح نبيعه. باقي 4 سوايع، لازم نروح نشري دركا، لازم نروح نخير اللي غادي نشريهم. يوم الاخير لفترة الانتقالات. ايفانز بيشروه تشيلسي ب 12، كي نشري نبيعه، اذا شريت نبيعه. قائمة لاعبين المفضلين. ريتشارليسون عنده 22 في العمر و 82. شوف ريتشارليسون مليح، بادئ في المفاوضات كي 65 ساعة. النادي غير راضي، شاور. نسي نجيب برنارد، نسي نجيبه ب 27. شحال راتب سنوي لدى اللاعب؟ انطباع جيد. okay ما نزيده والو. صوم الاستغناء، يبدو انك اثرت سخطة. صح، ثم نزيدو مكافأة الهدف وروح. يا ربي يجي، يا ربي ما يزيدوش ويجي، يا ربي ما يزيدوش ويجي. okay زوج سوايع باقي هذا مكان. يا ربي يجي، يا ربي يجي، يا ربي يجي، يا ربي يجي. اللي مانيش متأكد من نطق اسمه، يا ربي يجي. اللي مانيش متأكد من نطق اسمه، معليش زادو غير مليون. واه نقبل قبول. مرحبا مرحبا. صاي normalement كملوا فترة الانتقالات، كملوا فترة الانتقالات. بورنموث الماتش الجاي نلعب مع بورنموث ولا نفوت؟ حقا بورنموث هما راهم غير يربحوا. شوف بورنموث، نيوكاسل، ايفرتون، كاع les matchs نلعبوا لبورنموث مادامهم غير يربحوا. ربحوا غير زوج les matchs راهم غير. شي هذا فريقي دركا. كون نبيعو ايفان شحال عنده؟ انتر بيشوه ب 14 مليون. شحال عنده في l'âge ايفان؟ 31. كون نبيعه ما غاديش يروح غير للانتقالات تاع الشتا. غادي نبيعه خاش غادي اصلا هذا 31 غادي ينقص في l'âge. نبيعه درك يلعب معانا من الشتا، هو يروح انا نجيب واحد اخر. what زادت الميزانية تاعي. لا لقد تركت ايفانز يرحل. okay ما راحش. ندخلو بيرنارد باست جري. okay نقص بزاف كي راح كي دخلتم. c'est bon ريقلت التشكيلة، ها هي خلوها كيما ها، نخلوه هو يلعب تما، نخلو براندت يلعب تما. نلعبو ال match contre بورنموث. بدينا. هيا روح ان شاء الله هذا الماتش ما نضيعوهش. كل شيء اصبح جاهز والبقية على اللاعبين. هيا الماتش الاول تاعك ما تضيع الاولى تاعك ديرها كما. روح. هيا ماديسون. نديدي فاتو نديدي مليحة. نديدي تخلطت. لحظات قليلة مرت. روح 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 روح. المباراة مليحة. عليه في تجاوز دفاع الفريق الخصم، مستفيدا من سرعته وموهبته الكبيرة. سولانكي. سولانكي حط قاعد نديها يعاود يردوها. الله، كرة جميلة يستلمها اللاعب. اها هيا روح وحدك. مرتدة الآن. يحاول روح دفاع بيتك. فريق الخصم. طلعتك حبس. الله. واللي معلش، يا واللي. ولد، شوف الابداع، شوف اللمسة الحلوة، شوف الكرة الجميلة. شوف التطبيل، شوف. يأتي الخطأ. اروح مالكس. احي. وصلنا الان الى منتصف المباراة. وين تيرا مكانش كيما العادة. احصائيات مضحكة، هما تيرا على الجول حنا zéro. تعادل ابيض بدون اهداف. لا دوك يماركو، تقلقش فهد، ما تقلقش، ما تقلق، دوك يماركوني. حرز يماركي. ماشي وقتك. ها هي التسديده. الله، والله ما وقتهم على بالك. كرة. ويلسون مخوزقني في فانتازيا، دركا جاي ماركي. اوكي رانا نلعبوا على الطيحه، رانا نلعبوا على الطيحه. بورمونت هما الاولى، عندنا نيوكاسل ايفرتون. نديروا الماتش تاع نيوكاسل simulate ومن بعد نلعبوا تاع ايفرتون. لم نظهر مهارتنا الحقيقية ولا مرة واحدة حتى هذا الموسم. ستتحدث الصحافة عن رحيلك. سأحرص على أن نحقق الفوز في المباراة التالية. سأحرص. راح ندير simulate، هذاك هو الحرص تاعي. تخطي المباراة. يا ربي نربحو، يا ربي. ربحنا. اوكي رانا neuf. الحاجة الأولى اللي نديرها باه ما تحشاليش نزيد الوقت، وقت المباراة 10 دقائق. كنت داير وقت المباراة 6 دقائق. صافي تكمل بالخاف، أنا عاد مازال ما بديتش نلعب وما تكمل. هي غير عندهم. بدلوا ال formation ما خرجتش عليا، انا بغي نلعب بال 4 3 3. نبنك واحد يا فيرنر يا لا واحد يتبنك لازم. يوزو بيري شحال هنا؟ 74 وهذا 75. شو نخليها كيما نلعب من بعد نشوفوا الهكا شحال. بسم الله. كاش اللاعب دركا كان وعشقها لناديها غير عادي يا جماعة. باسي له وروح. الله كان يجا بيت شباب. يا شو هذا؟ عنده هو يباسي كيما هاك. محرز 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 محرز. إيه ها ال passe. ريكاردو بيريرا. محرز. وصلت اليه. عدت تيمو فيرنر. الله يا ربي، يمشي hors-jeu، يمشي hors-jeu، يمشي hors-jeu، يمشي hors-jeu، يمشي hors-jeu، يمشي hors-jeu. فيرنر يمشي hors-jeu. ما هذا الجمال، ما هذا الابداع. ايه انا عندكم، انا دربتها، انا دربتها، انا قلت لك كيفاه ماركيها. هيا ما يماركولناش دركا، خلونا من 1-1. انا كانت غايضتني 1-1، خسرت 1-0. ماديسون ديدي محرز ما لحقش الفار. تيري تيري الزاوج. الله خرج عليه ال poste، قلت لكم poste جديد خرج عليه. يا الهي احد. كلا خطيرة لا والو. يا حا هادي faute. لا والله ما درت لا والو. ما يديروا والو، ما يخلع. عندناش مايكل فخر الدنمارك. غارديها please please. هدف عالمي، هدف في شبكة لم يكن من الممكن ايقافه. او يان فخر الدنمارك. قال لك فخر الدنمارك، قال لك هي لازم الثالث دركا. دركا الثالث كان قبيلة ها plaisir، دركا لازم. يعني شو زايدين بيت الدقيقة التالية. اللاعب الخامس. انتهى كل شيء مع صافرة النهاية. طيبتهم يا اخي، easy easy. الامر كبير جدا، عميق في نفسية اللاعبين، عميق عميق. انا عميق. رانا المركز الثامن، بورنموث المركز الاول toujours، توتنهام زوج. المهم شحال فايتينا؟ ب5 نقاط toujours. المهم خاوتي نحبسوا الفيديو هنا، وفي الفيديو جاي غادي يكون عندنا نورويتش، غادي نديرو له محاكاة على حسب تشوفها. هذا تاع الكاس يا نلعبه ندير له محاكاة، يبقى لنا توتنهام نلعبه ومانشستر سيتي نلعبه وكريستال بالاس، ومن بعد مانيش عارف، بالك هنا يكمل الفيديو جاي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. كان معكم ياسين، نتلاقاو في فيديو جاي، سلام. It ain't my fault.